السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ ديال السنة الثانية إعدادي، أهلا وسهلا ومرحبا. غادي نكملو في هاد لا فيديو هادي الدرس السابق ديال لا غيسبيراسيون شي لوم. هذا يكون الجزء الثاني فيه. غادي نخليكم كما العادة اللي فاش تقدروا تيشارجيو هاد الكور. شفنا في الفيديو السابق أن التنفس يتم عبر الشهيق والزفير، يعني لي موفمون ديال لا ريسبيراسيون هو لانسبيراسيون اي ليكسبيراسيون. شنو هاد لو ميكانيزم؟ دابا في هاد لا فيديو هادي نشوفو كومون سو فون لي زيشونج غازوز ريسبيراتوار، يعني كيفاش كتم هاد التبادلات الغازية او نيفو دي بومون، يعني على مستوى الرئة. قبل ما نبداو خصنا نفهمو بعدا هاد لي زيشونج غازوز كيفاش كدار. باش نفهمكم كتر، لا خدينا مثال ديال لي موفمون دو لير. لي موفمون دو لير اللي كيعطيونا الريح. كيفاش هاد لي موفمون لي غاز سي ان غاز، يعني كيفاش هاد لير تيديبلاصا علينا من بلاصه لبلاصه، هو داك لا نيسونس دي فون. دونك شنو هو البرانسيپ ديال هداك الديبلاسمون ديال لو غاز اللي هو لير؟ لير حنا كنعرفوه لو ديبلاسمون دو لير il déplace de la zone de haute pression vers la zone de basse pression. c'est-à-dire يعني المنطقة اللي فيها واحد البريسيون، يعني واحد الضغط مرتفع، ليغ اللي فيها غيمشي غيديبلاصا فيغ لا زون، يعني المنطقة اللي فيها الضغط منخفض. هذاك لو موفمون هو اللي كيعطينا ليغ. وراه بحال نفس الشيء بالنسبة هنايا في الخلايا، بالنسبة لي زيسونج غازوز او نيفو ديال لي بوبون. يعني لو غاز ديما كيمشي لينا من لا زون إلفي لا زون باس. بوغ هادشي علاش؟ بوغ اتاندغ ان اكيليب، باش يكون عندنا واحد ليكيليب. هادشي او نيفو ديال لي زورغان، يعني مشناش نهضرو او نيفو ديال لي بومون، يعني باش يكون عندنا واحد ليكيليبر دو بريسيون. الا عندنا البريسيون فواحد البلاصة طالعة كتمشي لينا البلاصة اللي هابطة باش يكون عندنا ليكيليبر. هذا هو البرانسيپ اللي غنستعملو باش اننا نفسرو هاد لي زيشونج غازو كيفاش كدار او نيفو ديال لي بومون. بالنسبه لي زونيتي ديال بريسيون عندنا الباسكال، المليمتر ميركور و لاتموسفير. دابا هادي واحد الوثيقه اللي غنشرح لكم فيها الدرس كامل. هانتوما لاحظوا معايا، حنا قلنا التنفس ملي كنتنفسو تنستنشقو O2 و تنخرجو CO2 باغ لي موفمون ديال لانسبيراسيون و ليكسبيراسيون. شفنا حنا ان الهواء اللي كيدخل تيمشي باغ لو ني ولا لابوش، يدوز لو تراشي، تيمشي لو ساك ديال الفيول، المهم تيمشي لينا الرئه، تيدخل فين توصل في الاخر. لو تيرمينيس ديالو هو لا الفيول. دابا هنا قلنا الالفيول هو التيرمينيس ديالو، او نيفو د الالفيول هنا فين شدا لينا لي زيشونج. قلنا كيدخل واحد ليغ اللي هو بوفر اون او دو، و تيخرج لينا ايغ ريش اون او دو. كيدخل في الاول ايغ ريش اون سي او دو، كيخرج لنا بوفر اون سي او دو. يعني هانتوما لاحظوا معايا هنايا في اليسار ها هو ليغ اونطرون، يعني هنا ليغ ملي كيدخل. لاحظوا هنايا لا بريسيون دو ليغ هنايا شحال كتساوي لينا 5.3. 5.3. ها هو ليغ دابا، ها هو الاكسجين هنايا دخل بريسيون هابطه، دخل لهنايا ها هو وصل للفيول. مي دخل للفيول هنايا لاحظوا معايا البريسيون ديال الاكسجين 13.3، يعني كبر من 5.3. شنو قلنا قبيله حنايا؟ قلنا لي غاز البرانسيپ ديالهم كيمشي لا زون دو باس بريسيون لا زون فيغ اون زون دو باس بريسيون. يعني دابا هنايا فين كاين اللون الازرق، هادي سيشون زون دو باس بريسيون. اذا هاد الاكسجين اللي هنايا غادي يمشي لينا لهنايا اوتوماتيكمون غادي يدخل. علاش؟ حيت هاد لا زون دو باس بريسيون هنا زون دو باس اوت بريسيون،
اذا غادي يدخل لينا لهنايا. ملي غيدخل لنا لهنايا البريسيون غادي تطلع اوتوماتيكمون، النسبه ديال الاكسجين غادي تطلع، وغادي يولي عندنا ان سون اللي هو غيش اون اكسجين. العكس بالنسبه هنايا للسي او 2، لاحظوا هنا مع البريسيون ديالو 6.1، ملي يوصل لهنايا البريسيون ديال السي او 2 هابطه 5.3. اذا اوتوماتيكمون السي او 2 غادي يخرج لينا من هنايا، وغادي يخرج ها هو غيخرج لهنايا وغيطلع لالفيول، غادي يطلع السيستيم ريسبيراتوار ويخرج لينا باغ لو ميكانيزم ديال ليكسبيراسيون. اذا هنايا لالفيول، هنايا غادي راه لالفيول هنا الوسط كيدخل ليغ في سي او 2 او 2 او 2 بريسيون ديالو طالعه، او نيفو ديال العروق الدمويه هنايا الاكسجين بريسيون ديالو هابطه. اذا هنايا طالع وهنا هابطه، غيدخل لينا الاكسجين، وبالتالي ملي غادي يدور الدم غيولي عندنا واحد الدم اللي هو غني بالاكسجين، و سي او 2 هنايا بريسيون هابطه، وعندنا هنايا في الدم تيكون البريسيون ديالو طالعه. اذا غيمشي لينا من البريسيون اللي طالعه البريسيون اللي هابطه، وغادي يولي عندنا سي او 2 غادي يخرج لنا هنايا باغ لو ميكانيزم ديال ليكسبيراسيون. هذا هو لي زيشونج غازو كومون سو في او نيفو ديال لي بومون. هذاك الشيء اللي قلنا هنايا لوبجيكتيف دو لا ريسبيراسيون سي دي اسيوري لي زيشونج غاز. يعني لوبجيكتيف ديال لا ريسبيراسيون التنفس هو اسيوري لي زيشونج غاز، التبادلات الغازيه اونتر لانفيرونمون و لا سيلول. يعني هادشي كامل تيمشي لنا لا سيلول، حيت لا سيلول هي كتستافد لينا من الاكسجين باش كدير لي ميتابوليت ديالها. يعني تدي حيت لا سيلول في جسم الانسان راه بحال الوزين، خاصها ضروري باش تخدم، خاصها لينيرجي كيف ما شفنا في لي زاليمون، خاصها لي نيوتريمون، خاصها لودو، يعني خاصها الوزين باش تخدم. من بين هاد الحوايج اللي كتحتاج لينا الاكسجين. هادشي علاش قلنا لا سيلول فيا لو سون هو اللي كيديستريبي لينا الاكسجين. حيت حنا الجسم ديالنا عندنا مجموعه من العروق من الراس حتى الرجلين، عندنا دوك العروق هي اللي كتوزع لينا الاكسجين والطاقه وكلشي، يعني تيدور على لا سيلول كامله. دون لي بومون بوندون لانسبيراسيون لو ديوكسيجين، حنا ملي كنتنفسو يعني الشهيق لو ديوكسيجين اونتر دون لو سون او نيفو د لالفيول. يعني لالفيول اللي شفنا قبيله تما كاين فين تيدخل الاكسجين و تيدوز لنا عبر الدم باغ لو برينسيپ اللي قلنا ديال لي سيسونج غازوس. بوي لو سون ديباغاس وعاوتاني من بعد تيديباغاسي لنا سي او 2 حيت البريسيون كتكون هابطه في لالفيول وطالعه او نيفو ديال لو سون. دونك تيخرج لنا لالفيول و تيخرج لنا باغ لو ميكانيزم ديال ليكسبيراسيون. وهادشي كامل فين تيدار او نيفو دو لا ممبران الفيلو كابيلير، هذيك البلاصه اللي كيدير فيها لي زيشونج ما بين لا كابيلير و الفيول، تنسميو ديك لا ممبران تنسميو الفيلو كابيلير. يعني كان ديك البلاصه فين يديروا لنا لي زيشونج بيناتهم بحال ما الغشاءات ديالهم بجوج. سيت ممبران سو تروف اونتر لالفيول اي لا كابيلير، بين لالفيول و كابيلير، علاش سميناها الفيلو كابيلير يعني تتشركم بجوج. Cette membrane alvéolo-capillaire est une surface très importante et fine qui permet à l'eau de passer facilement. يعني كيف شفنا قبيله عندها واحد لا سيرفاس لي امبورطون كبير بزاف باش انها تخلي له ماكسيموم ديال او2 يدوز لينا باش داروا لي زيسونج بوغ اسيغي لي بوزوان ديال لو كور. فوالا هنايا كنشوفوا الطابلو. هذا الطابلو كي مونطخي لينا بلي حنا كنستنشقوا الاكسجين وكنديباراسيو لو ديوكسيد دو كربون. هانتوما ملي كنتنفسوا لو ديوكسيجين كان عندنا 16 ونقصوا فاش درنا الاكسبيراسيون خرجنا فقط 16. اذا الجسم شحال دخل ديال البورسونتاج دخل 5. العكس هنا ديوكسيد دو كربون كان 7.3 وطلع، اذا خرجنا لو ديوكسيد دو كربون. بالنسبه للازوت بقى فيكس، يعني الجسم مكيحتاجش لازوت. فوالا شين هادي نفس الشيء ما شرحت لكم في الاول، هي نفسها. نتوما لاحظوا معايا هنايا لو سون اونطرون على الفيول، هانتوما الدم اللي دخل للفيول
لاحظوا معايا البريسيون ديال O2 5.3 كيلو باسكال. ها هو دخل هنا البريسيون هي 5. ملاحظوا ليغ الفيولير شحال فيها البريسيون ديال الاكسجين 13. اذا مادام هنا 13 اذا راه كبر من 5.3. اذا ليغ ماشي لا هنايا نقصدو باكسيد ديوكسيجين غيدوز لنا من هنايا غادي يدخل لينا لهنايا لي زيشونج غازوز غيمشي لنا من لا زون دو هوت بريسيون فيغ لا زون دو باس بريسيون. اذا هنا غادي ملي يدخل لينا ليغ هنايا غيدخل لينا الديوكسيجين غيخرج لنا من هنايا هاهي بريسيون 13.3 سون ريش اون ديوكسيجين والعكس هنايا CO2 بريسيون ديالو طالع وهنا هابطة. اذا CO2 يخرج لنا من هنايا غادي يدخل لينا لهنايا وبالتالي غادي يخرج لنا باغ لو ميكانيزم ديال ليكسبيراسيون. هنا يولي عندنا الدم غني ب O2. هانتوما داكشي اللي قلنا دابا نفس الشيء او نيفو دي بومون لي زيشونج غاز l'échange des gaz respiratoires entre l'alvéole et le son capillère se fait par diffusion. Il y a la diffusion, les échanges gazeux, la diffusion. Cette diffusion se fait au niveau de forte pression pour un gaz respiratoire vers le milieu de faible pression pour le même gaz. Dis-moi, le même gaz. يعني نشوفوا البريسيون ديال O2 au niveau هنايا au niveau alvéole au niveau air alvéolaire. يعني خص يكون عندنا le même gaz. هانتوما O2 مع O2 CO2 مع CO2 le même gaz au niveau des poumons. La diffusion des gaz se fait à travers la paroi. هنا فين شي داير هاد الميكانيزم à travers la paroi alvéolo-capillaire. Il y a toujours déplacement d'un milieu à forte pression vers faible pression. هنا principe ديال les échanges gazeuses ديما تيمشي لنا من لا زون دو باس بريسيون من لا زون دو هوت بريسيون يعني الضغط المرتفع vers la zone de basse pression pour assurer l'équilibre. حظ موفق للجميع، ولا الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامة.